السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي اتم الصحه والعافيه. نتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم هانين نتوما وليداتكم والديكم ومعز عليكم البنات. الله يكل الفيديو، الله يعطيكم بيت في الجنه، بيت في الجنه متتبعاتي، بيت في الجنه. اللي مريضه الله يشافيها، واللي عندها شي كرب يا ربي يا ربي يا ربي تفكوا عليها، واللي ما كتولدش بغيت مولانا يحل الحزامه في هاد العواشر هذا. شكرا لكم، شكرا شكرا شكرا، كلمة شكر قليلة في حقكم والله. البنات كاملين تصوروا الكومنطيرات البارح كلشي تقريبا جاو تيدعيو معايا بالشفاء، وحتى انا كندعي معكم الله يسر لكم امركم في هاد العواشر. وشكرا لاي وحده كتبت ليا، وحتى اللي ما كتبتش ليا وكتشوف فيا شكرا لكم، شكرا شكرا شكرا. تصوروا البنات والله كنقرا الكومنطيرات وكنبكي. واحد الكومنطير ديال واحد الام كنطن معها، قالت لي بنتي حسيت بحال ماما كتدعي معايا. شكرا لكم البنات كاملين، شكرا للحب. شوفوا البنات، اغلى حاجه في الدنيا هي حب الناس. حب الناس راه ما يمكنش تشريه بفلوس، واخا يكون عندك فلوس ما عاد شحال ديال الفلوس ما يمكنش تشري حب الناس. ولكن ملي كتلقى هاد الكم الهائل ديال الناس كيبغيوك، كنقول لكم شكرا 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 شكرا. والله البنات سمحوا لي بزاف، سمحوا لي، ولكن والله حبكم والله ما كيتباع بمال وحق الله. سمحوا لي الا كثرت عليكم. تصوروا البنات البارح انا ناعسه وكنقرا في كومونطيرات، كنحس كنطير بالفرحه وحق الله، في بلاصتي تحت المنطه وكنطير بالفرحه، كنقول الحمد لله والشكر لله. عندي بحال هاد المتتبعات وكنهديكم هاد الورده وقليله في حقكم، وكنتمنى كاع متتبعاتي يحسوا بيا ويكونوا ما عرفتش البنات كيف نقول لكم. والله ما كرهت نشوف بوحده كتشوفني، لانني انا دخلوا عندي بنات اللي كيتواصلوا معايا في انستغرام، صيفطوا ليا هضروا معايا جميله ديري هادي، جميله عندك يكون عندك هادي جميل. شكرا لكم. وكنشكر واحد المتتبعه ديالي عطاتني واحد الوصفه، البصله والعسل، ودرتها لانني انا البنات راه الصوت ما كانش كيطلع وتيهبط ليا، راه الصوت كنت مخنوقه. كنشكرها من هنا غزلان، كنقول لك شكرا الله يخلي لك بنياتك، شكرا شكرا شكرا. البصله والعسل البنات باش نتوما البصله والعسل درتهم والحمد لله، يعني قدرت نهضر قدرت نكمل معكم. شكرا لكم بزاف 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 بزاف. صافي البنات ندوزو ان شاء الله اليوم اللائحه ديال التقديه. حطيت لكم البنات جدول الاكل، اللي ما شافش جدول الاكل يرجع للفيديو. عجبكم؟ قلتوا لي يا جميله عجبنا هذا جدول الاكل، شاركي معنا الوصفات. ولكن قبل البنات سمحوا لي غادي نهضر بحرقه وغادي نهضر سميتو باش نحمسكم، لان هذا الموضوع مهم اكثر من جدول الاكل. علاش؟ ما يمكنش حبيبتي في رمضان، ما يمكنش نكون انا في رمضان بغيت ندخل ندير الوصفه عاد باش بغيت نمشي نصيفط. سير جيب هادي من الحانوت. داك التقرطيط البنات، داك التقرطيط راه ما بغيتوش انا كاع متتبعاتي ما بغيتهمش يكونوا تيديروا. غيجيوني بزاف التعاليق يقول لي جميله عندنا مصروفنا يومي في رمضان، حاولي حبيبتي تهزي من شي بلاصه، تسلفي من عند والديك، ولا هزي من شي حاجه انت حطاها، ولا هزي وشري كلشي. ديري مصروف شهري في رمضان. منين يبدا الزوج ديالك يعطيك باليومي، هزي داكشي اللي كيعطيك حطيه، وردي دير اللي عليك. اما تمشي تشري بالتقرطيط راه بغيتي تهلكي وبغيتي تخرجي الكريديات وبغيتي تخرجي شحال من حاجه. هادشي علاش حبيبتي غنحط لك لا ليست، غنعطيك لا ليست اللي ان شاء الله باذن الله غادي يكون عندنا كلشي في الكوزينه، باش منين نبدا معكم الوصفات حتى نتوما تلقاو راسكم عندكم كلشي. انا البنات ان شاء الله باذن الله غنتقدا كلشي وغنشارك معكم كلشي. غتقولوا لي يا جميله علاش غتقداي فين توجد؟ عندي كلشي في الكونجيلاتور، ولكن ما عنديش المواد الاساسيه الهري، لانك الا شفتوا معايا انا الكرتونه عندي عامره ولله الحمد، ولكن ما مكتباش ليا. وهذا الشيء مهم، هذا موضوع ما غاديش ندخل معكم فيه. المهم البنات اللي مكتبه لي راه مشاده، اللي في الرزق راه مشات ليه. المهم البنات ان شاء الله باذن الله، وانا راه موجده كلشي، انني غنجيب كلشي من الهري، يعني ماديا وكلشي انا موجده، يعني ما جايانيش شي حاجه على غفله ولا. وغادي نشوفوا دابا انا دائما كما كتشوفوا دايره هاد لا ليست هادي ديال الهري. غادي ندير انا ان شاء الله ورقه، وغادي نشوف داكشي اللي غادي نتقداو وغادي نديرو معكم الان البنات.
لان البنات غادي نشوفوا داكشي اللي غادي نجيبوه من الهري والكماليات اللي كيوليو ضروريات باش ما ننساو حتى حاجه، باش ماشي حتى ندخل انا الكوزينه ولا تيتبغي بدايه نص الشهر وعرفتوا مصاريف رمضان ونبدا كنجبد في الفلوس وكنجبد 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 وما كنعرفش الفلوس فين كيمشيو. بهذيك الطريقه ما كنعرفش الفلوس فين كيمشيو، لان البنات في رمضان راه كنبقاو ما شاء الله راه كتبغي بزاف المواد بزاف راه من الصغيره حتى للكبيره كلشي كتبغي يكون عندك في الكوزينه. هاد الشيء هو بيديري فيها هادي وهادي وهادي وما يمكنش تستغني عليها، حيت خصك تعطي ليهم شي حاجه بنينه شي حاجه جديده. ما كاينش بحال دابا في الايام العاديه كتقولي ماشي مشكل نستغنى على هادي نبدل هادي بهادي، كتبين ندير هادي ما عنديش الحليب دابا لا، ما كاينش شي استثناءات، ما كاينش استغناء، ما كاينش تحديات. كاينين تحديات من نوع اخر ولكن باش انني ندير دوك التحديات القاصحه اللي ممكن تهلك الصائم اللي عندي في الدار، لا عندي مسؤوليه خصني نكون لا اللوم ولاتي عليها. هادشي اللي كاين البنات. نبداو اول حاجه كما كنقول لكم غادي نمشيو للطحين والزيت والسكر واتاي، وهنايا غادي ندخلوا القهوه لان كاين اللي القهوه كتولي عنده رئيسيه في رمضان. هادو المواد هادو غادي نمشيو ليهم ان شاء الله باذن الله. غنشوفوا الدقيق بالانواع ديالو اش غنحتاجو، غنشوفوا شحال الحوايج البنات. السميده تاع الحلوه حتى هي غتولي رئيسيه عندنا، الفينو حتى هو غيولي رئيسي عندنا. بحال دابا البنات انا مثلا الفينو ممكن ما نجيبوش كاع شهر ولا شهرين، ما عنديش المشكل في الفينو لانني انا كنخدم بالدقيق الحرش، ممكن الفينو انا كاع ما ندخلو لداري. ولكن دابا لا، الفينو ضروري عندي في رمضان. سمعتوني البنات؟ هادشي نبداو. المهم عندنا البنات ان شاء الله غادي نجيب واحد 10 كيلو ديال الفينو. ها هي غندير عليها شرطه لانها هي من الضروريات عندي في رمضان. 10 كيلو. اسمحوا لي البنات نجيب شي ستيلو، هذا راه ما تيكتبش. المهم البنات كي قلت لكم غادي ان شاء الله ندير علامه على هاد 10 كيلو تاع الفينو. غادي نجيب البنات 10 كيلو تاع الفرص. ها هي الفينو البنات عندي القمح الكامل داير 50 درهم. ها هي كما كتشوفوني حاطاها هنا البنات. سمحوا لي الفرص غادي نجيب خنشه ديال 25 كيلو الفرص هي اللي غنجيب. علاش؟ باش ديري رمضان كامل. علاش البنات؟ غنجيب الممتاز. سمعتوني البنات؟ غنجيب الممتاز ديال 25 كيلو، غنعجن منه، غنولي نشركو البنات مع القمح ونعجن منه البطبوط. عندي غيكونوا بطبيطات، غيكونوا بيتزات، غيكونوا واخا نحاول البنات ندخل شويه القمح اللي بن خالته، ولكن غادي الفرص كنحتاجوها البنات. كنحتاجو شحال من واحد غيجي غيقول لي جميله الفرص راه مونطير وهذا ورمضان باش نقيو ذاتنا، ولكن راه كنديروا بزاف ديال المعجنات. كنديروا باش ما نتحرجوش، يبقى عندنا الفرص ان شاء الله يفوت لينا رمضان ويبقى عندنا ان شاء الله نهزو منه الحلويات ديال العيد، باش منين يجي العيد ان شاء الله ما نجلسوش واحلين فينا هي الدقيق ديال الحلويات العيد فين. يعني 25 كيلو ديال الفرص ان شاء الله باذن الله، لان ما غاديش نجيب الحرش وما غاديش نجيب القمح بن خالته. يعني هذوك عندنا انا تقريبا عندي البنات. بالنسبه لي كنهضر على راسي، اللي ما عندوش البنات راه ما غيستغنى عليهم، ما غاديش يجيبهم هذا الشهر رمضان، لان القمح البنات كيكون ثقيل. يعني ممكن تعجني بالطبيطات بالقمح للسحور ولا، ولكن باش انه يبداو ياكلوا لك داك القمح هكا كيبغيو بالطبيطات بالقمح الفينو والفورس كيجيو زوينين مسمن بالقمح الفينو والفورس. علاش قلت لكم دابا في رمضان كنحتاجوا القمح؟ يعني الفورس نحاولوا نجيبوا منه 25 كيلو. سميتو غنجيبوا ان شاء الله البنات السميده ديال الحلوه، غنجيبوا منها حتى هي 6 كيلو ديال السميده ديال الحلوه. 6 كيلو البنات السميده تاع الحلوه. ها هي حتى هي. اي حاجه البنات انا غنجيب ان شاء الله ندير لا ليست ديالي، اي حاجه غادي نجيب ها هي كندير عليها علامه. سجلوا معايا حتى نتوما البنات. الروز غادي نجيبو ان شاء الله البنات. الروز العادي راه ما غاديش نجيبوه، ما غاديش نحتاجوه، غنجيبو الروز كلاصي ان شاء الله. ها هو الروز كلاصي. نمشيو البنات للسميده تاع الحلوه ب 650 ريال 5 كيلو، غنزيدو 160 ديالها. المهم البنات عندنا 25 كيلو ديال الفورس و6 كيلو السميده تاع الحلوه، والروز كلاصي غنجيبو منه حتى هو كيلو، لان ان شاء الله غادي نبغيو في
في السلطه، غنبيوها البنات في السلطه. غادي نجيبو ان شاء الله الشوفان، غنجيبو نص كيلو ديال الشوفان البنات، وغادي نجيبو حيت هو غادي نحتاجوه في السلطه. وغادي نجيبو سميتو داك الهربله البنات، ما عرفتش كتقولوا ليه نتوما، القمح اللي ماشي مهرس، القمح المصيون، داك ابلي انا ما غاديش نجيبو في كرتونه غالي عليا، ولا غنجيب انا كيلو ديال القمح، غادي نعود نسلقو ونصفيه ونديرو مع الطون، وداكشي كيجي لذيذ البنات. يعني شي حاجه اقتصاديه، وانا راه غنشارك معكم كلشي كنوعدكم. المهم البنات، عندنا كيلو تاع الرز بالنسبه للسلطه. عندنا لي باط البنات، هنا لي باط السفال الكسكسو ما غاديش يكونوا عندنا، اللوبيا حتى هما ما غاديش يكونوا عندنا. عندنا العدس البنات، ها هو كيلو تاع العدس. انا عندي البنات العدس، ولكن قلتو لكم نتوما، اما انا راه عندي يعني ما غاديش نجيبو. عندنا الحمص حتى هو البنات، كيلو تاع الحمص انا عندي حتى هو شجلوه اللي ما مشجلوش. عندنا الفول، غادي نجيبو منه نص كيلو البنات تاع الفول. عندنا الدشيشه ديال القمح حتى هي غنجيبو منها كيلو. عندنا سميتو المزقور حتى هو غنجيبو منه البنات، لان كنبيو نديرو الحريره. عندنا القمح هربل هذا البنات اللي قلت لكم حتى هو كيلو. الشوفان نص كيلو. صافي البنات هادشي اللي كاين. نزيدو الزيت البنات، عندنا هنا 2 لتر، هو التحدي ديالنا ديال الزيت. اما في رمضان البنات، شكون اللي فكر في حريره الزيت في رمضان؟ المهم الشباكيه راه ما كنهضروش عليها، البريوات ما كنهضروش عليهم، شحال من حاجه انا ما كنهضرش عليهم خارجي. يعني الزيت اللي غادي نبدا نطيب به، الزيت اللي غادي نبدا ندير به المسمن، ندير به الشيوات، شحال غادي نستهلك؟ شحال؟ شوفوا البنات، راه كاين هنا اللي كيدخل حتى ل 15 لتر تاع الزيت، كاين اللي كيدخل 10 لتر د الزيت في رمضان. راه كاين، شوفوا البنات، كيولي استهلاك د الزيت في رمضان بواحد الطريقه وبواحد الكميه، راه كيولي بزاف. ولكن انايا ان شاء الله انا كنستهلك دائما 2 لتر حتى ل 2 لتر ونص في الشهر، عندي هذا رسمي 2 لتر حتى ل 2 لتر ونص. ولكن في رمضان البنات كيولي عندي كندابز وكنوصل ل 5 لتر، ولكن ما كنستهلكاش تقريبا كامله. المهم كندابز وكنتقاتل وكنوصل ل 5 لتر. ما كنستهلكاش البنات كامله 5 لتر، ما كنستهلكاش كامله، كندير مازال منها تحديات. ولكن 5 لتر راه يلا راه كيولي عندنا مسمان، كيوليو عندنا كنوليو كنقليو شي شويه، ماشي كنقليو بزاف، غير بعد النوبات البنات. انا قلت لكم الزوج ديالي من محبين السمك، وكيقول لي بعد النوبات بحال دابا مثلا كنجيب الشرن ولا الباج ولا داك المخلط، داك التخليطه اللي كنت شاركت معكم كتعجبو مقليه، كيقول لي ديري لنا مقليه. كندير الفران الحوت بزاف في الفران. ولكن راه شوفوا البنات، هنا كيولي متطلبات الغير اللي معك في الاسره، يعني كتوليك ملتزمه من غير رمضان، كتولي كتلزمي عليهم، كتقول لهم لا هذه صحيه في الفران هذه. ولكن في رمضان ملي كيتشهاو ما كتقدريش تقولي لهم شي حاجه. زياده على هذا الشيء كيكون داكشي المعمر، المهم كيكونوا بزاف د الحوايج بشكل يومي، وكيكونوا عندك كيكات، كيكونوا عندك، المهم كيكونوا يعني 5 لتر د الزيت البنات هي ان شاء الله اللي غادي نحط انا لرمضان. ولكن نحاول ندير معها تحديات باش انني ما نستهلكهاش كامله. هادشي اللي كاين البنات، ندير منها تحدي انني هاد 5 لتر ما نستهلكهاش كامله، ممكن نستهلك 4 لتر، نستهلك 3 لتر ونص. المهم ان شاء الله غادي ندخل معكم في التحدي، وفي رمضان الا كملنا غنقولوا شحال استهلكنا تاع الزيت. صافي البنات، ندوزو الاتاي ان شاء الله غيكونوا عندنا 3 الباكيات ديال اتاي عادي. اتاي راه ممكن يعني كتعمري غير في الفطور وفي السحور الى عمرتي بعد النوبه، راه ما كنعمروا. المهم على حساب البنات، المهم 3 الباكيات ديال الاتاي راه كافينا. ندوزو البنات للسكر. السكر عندي 2 قوالب تاع السكر. غادي تسهلكي مثلا قلب ونص ولا، المهم ها هو السكر تا هو راه كينقص شويه ديال الكونسوماسيون ديالو في رمضان. سنيده البنات، عندنا 2 كيلو سنيده غادي نديروا ليها ان شاء الله، غتولي عندنا 3 كيلو تاع سنيده. غتقولوا لي بزاف 3 كيلو، يعني راه هادشي اللي يا جميله راه خساره وغير صحي ولا. شوفوا البنات، انا غادي نحط هادشي ونحاول ندير فيه تحدي. انا عندي 2 كيلو سنيده، انا درت 3 كيلو، لان علاش البنات راه كي قلت لكم راه كيولي عندنا كنديروا الحلويات بزاف، كيولي عندنا شحال د الحوايج كنديروهم
كيوليو عندنا عرايض في رمضان البنات، راه كيكونوا عندنا العراضات، ودابا نشارك معكم كاع العراضات اللي كيكونوا عندنا في رمضان. راه ما كيكونش عندنا البنات هي نفس داكشي، حنا راه ممكن انا في الشهر، انا بالنسبه ليا البنات نزلوا وقولوا لي في كومونتير شكون اللي كيكونوا عنده الضياف في رمضان بكثره. انا بالنسبه ليا البنات في رمضان كيجيو عندي الناس، كنعرض على ماما، كيجيو عندي عائله الزوج ديالي، ساكنين دوك اللي ساكنين هنا. اما اللي فوارزازات راه ممكن البنات في رمضان بحال هكا كيدوزوا وكيكونوا خدامين. البنات عائله الزوج ديالي كيكونوا خدامين في طنجه ولا في شي قنت، وملي كيكونوا غادي لورزازات تيجيو تيدوزوا عندي. يعني انا كيكونوا عندي مصاريف رمضان شويه شويه، عندي فيها الكونسوماسيون شويه كنجر. داكشي علاش البنات كان ديما انا ما كنخليش شي حاجه للصدفه، نحط بالزياده عندي في الكوزينه، نحط بالزياده باش ما نوقع في شي مشكل. هادشي اللي كاين البنات. المهم عندنا 3 كيلو تاع سنيده. الخماره البنات عندي هنا 2 باكيات الخميره ديال الخبز، ديال الخبز الحبيبات، غادي نديرو هنا 3 الباكيات ان شاء الله هما اللي غادي نجيب 3. وراه انا عندي شي حاجه البنات، راه ماشي كلشي، ماشي كوزينتي واقفه، راه عندي شي حوايج غادي نوريكم اشنو عندي واشنو غادي نتقدى. غنشارك معكم البنات كلشي، وراه عرفتوني انا راه التقديه راه باقي غنجرها ان شاء الله تتبقى ديك يومين لرمضان ولا عاد باش غادي نمشي نتقدى. غادي نتقدى شويه في الزحام، ولكن غادي نمشي نتقدى. انا دائما التقديه راه كنتقدى بين ديك الوحده والجوج، كتكون الدنيا مرخفه في الهري اللي صورت لكم. لا الهري اللي حدايا هنا حدا السبيطار ديال ايزيكي، ولا الهري تاع سكومه، كلشي غنصور لكم فيها البنات. 2 باكيات تاع الخميره حمرين، خماره تاع البنات غنجيب حتى هما منهم 3 الباكت ديال الخماره حمرين، وجوج تاع الفاني، 2 تاع الفاني البنات. العطريه راه هذيك لا نقاش عليها، كيولي عندنا العطريه الابزار، الكمون، سكينجبير، قبزبور، حبوب، الثومه، التحميره، هذيك ما نهضروش عليها، القرفه، كلشي العطريه البنات، قاع قلال، بسيبيسه، داك الهيل، دوك الهيل حتى هما. يعني العطريه كاين اللي كيشوفوا البنات، كاين اللي كيمشي كيجيب العطريه ديال السمك، العطريه تاع اللحم، العطريه ديال الطنجيه، العطريه. انا البنات الا قدرني الله ومشيت للملاح غادي نشارك معكم العطريه، غنمشي على قبل العطريه ديال الطنجيه. اما العطريه ديال البسطيله والعطريه ديال هادي وهادي انا البنات راه ما كنجيبهمش. يعني داكشي اللي عندي بهاد العطريه هادي كنقتي وكيجي داكشي ما نقولش لكم، كيجي لذيذ وفن، وكنمشي على قد جيبي. المهم انا غنمشي نشارك معكم العطريه البنات ان شاء الله اللي غادي نجيب من الملاح الا قدرني الله ومشيت. غادي نشاركها معكم اللي غنمشي على العطريه ديال الطنجيه. هنا في ايزيكي كاينه ولكن ما عندناش في الجوده ديالها، ما عندناش زوينه، والعطريه ديال الطنجيه كتكون زوينه عندنا في الملاح. هذاك الشيء غادي نمشي نجيبها، وهذا مكان ولا ما جبتهاش راه غنقضي بهاد العطريه هذه كي كنت كنقضي في الايام العاديه. راه ماشي زعما حنا الطنجيه ضروري ديك العطريه ديال الطنجيه ولا غير هي كتزيد ثاني الطنجيه واحد سميتو في شكال. وكي قلت لكم البنات عرفتي حنايا هنايا حدايا، لاننا ساكنه حدا الحمام، حدا تصوروا البنات راه ريحه طناجي كيكونوا جايين عندي، راه كيجيو كيدخلوا ريحه الطناجي، انت كطيبيو ريحه الطناجي في الدار كيكونوا دايرين عندي. ما نقولش لكم البنات. يعني انا الطنجيه راه كنديرها بزاف وغنشاركها معكم، طلبتوها معايا مني متتبعاتي غنشاركها معكم. صافي البنات ندوزو لمواد التنظيف. مواد التنظيف البنات غنكونوا صافي حنا كملنا قالتينا غتجيبي الصابون هذاك ديال الماعن، معجون ديال الماعن، وغتجيبي جافيل. يعني كنولي كنستهلكوا جافيل والمعجونه الاواني بواحد الطريقه، وغادي نعطيك التحدي ان شاء الله ديال معجونه الاواني باش ما نستهلكوش معجونه الاواني فوت القياس. لا بدا ديري معايا التحدي ان شاء الله ديال معجون الاواني، غنزلوا لكم ان شاء الله البنات منين شريت انا المعجون ونقادو، وغادي نشاركوا معكم باش ان شاء الله نعودوا هنا نهزو ونكبو وما نستهلكوش المعجون. حيت كاين اللي كيبدا يهز المعجون بديك الطريقه كتولي كتستهلكي 2 لاطات في رمضان، ولا لان كيكثروا الماعن. تناقشوا معايا البنات في قضيه الماعن، خصوصا بحالي وبحال اللي ما عندهاش ماكينه. صعيب الحال، صعيب الحال بزاف. راه ما كيخواش البنات لافابو ديال الماعن، ياك ما كيخواش. ايوا الله يقدرنا وصافي. المهم البنات صافي غادي نمشيو للكماليات اللي دايره انا هنا، اللي هما كيوليو عندي ضروريات، وهادو علاش بنهضر البنات. عندي الطون غادي تشري بكميه كثيره حبيبتي، كنحتاجوه لان الا ما كانش عندي كفته ولا صدرت الدجاج ولا كنهزو كنعمرو به. ممكن نعمري به اختي هذا بسيطله، تعمري به بطبوط، تعمري به مسمن، تعمري به هذا سميتو بيتزا.
كنحتاجو الطون البنات بزاف. انا كنحتاجو في السلطه، كنحتاجو ضروري في السلطه البنات. راه راجلي راه الطون راه عز عليه في السلطه مع الخضيره مع داكشي بحال شكل بوكاديوس ديالنا المراكشي. المهم الطون من الضروريات، وتشري بكميه كثيره. يعني انا كنجيب ديال كيلو على الاقل كيخصني ديال 2 كيلو، هو اللي ممكن يدي ليا 2 كيلو البنات ديال الطون، هو اللي ممكن يكفيني ماشي زعما تيكفيني. يعني كنتجاوز بعد النوبات حتى تنجيب داك التقرطيط، داك الطون الصغير ديال 5 دراهم. المهم ما علينا البنات، انا راه عندي الطون وعندي الطون الصغير ديال 5 دراهم حتى هو راه عندي منه شي حاجه مخبياها، وغادي نزيد الطون معكم. اللي زدت راه غنشاركها معكم البنات. غنمشيو لداكشي ديال الحلويات ديال الكيك باش ما نبقاوش واحلين. الماء سجلوا البنات، المايزينا، كريم باتيسير، باكيات المايزينا، باكيات كريم باتيسير، كريم شونتي حتى هي نجيبوها البنات. داكشي ديال باش كنزوقو كاوكاو كونكاسي، كاوكاو ايفيلي، سميتو اللوز ايفيلي، اللوز كونكاسي، الشوكولا بالانواع ديالها، الشوكولات الكحل، الشوكولات الابيض، الشوكولات ديال الشعريه. يعني البنات هادو هما اللي كيزونوا كنبيو نزوقو بهم. الكوك حتى هو البنات ما تنساوش الكوك، سميتو الفرماج بالانواع ديالو البنات. الفرماج الحمر كيلدد الكره ديال الفرماج نجيبوها كتلدد عاد باش نجيبو الموتزاريلا. الزبده البنات نشوفوا الزبده، لان الزبده كنبغيوها في المسمن. نشوفوا الزبده اسمحوا لي نوعيه جيده البنات. انا راه شاركت معكم الزبده اللي عندي، انا كنجيب سونطرال، جبتها وفرقتها انا وماما وصافي. هادشي اللي كاين البنات. كانوا دايرين فيها تخفيض، دابا والله ما عرفت البنات واش فيها تخفيض ولا لا. المهم هادشي اللي كاين البنات. نحاولوا البنات، نحاولوا ما نساو حتى حاجه. نجيبوا ان شاء الله باذن الله سميتو داك الصوجا، الموطارد، المايونيز، الكيتشوب. غبي تقولوا لي هادشي ماشي صحي، نحاولوا نجيبوه. غتقولوا لي جميله شوفوا البنات، انا المايونيز راه كنصاوبو دائما كنصاوبو، ولكن في رمضان كنجيب داك غنشارك معكم. كنجيب داك اللاطه الكبيره ديال المايونيز. علاش كنجيبهم المايونيز البنات ديال الزنقه؟ واخا كنصاوبو تنعياو نزلوا قولوا لي في كومونتير. في واحد البنه في شكل، شوف البنات راه كنتخنق بعد النوبات سمحوا لي، في واحد البنه في شكل البنات المايونيز ديال الزنقه كيلدد السلطه، كيلددها، كيعطيها واحد اللذه، واحد البنه. داكشي علاش خصنا نجيبوه حتى هو. هادشي اللي كاين. الموطارد كنبغيوها البنات، كنحتاجوه في داكشي ديال ملي كنبيو كنعطروا اللحم ونعطروا الدجاج ونعطروا شحال من حاجه، كنحتاجوا الموطارد. حتى لهنا غنقول لكم مع السلامه حبيباتي، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. كل وحده فيكم تنوض دير لا ليست بداكشي اللي كتخدم به في كوزينتها. يعني كلشي يكون عندك في الكوزينه، ديري لا ليست ديال التقضيه باش ملي تمشي للهري ما تنساي حتى حاجه، كلشي تجيبيه معك. ما نبقاوش غاديين جايين الحانوت. والى اللقاء البنات، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. وما تحرمونيش من الدعوات معايا. شكرا لكم بزاف. مع السلامه.